Okay, great. Have a great day. أريد أن أقول عندما نقول عن أردوغان بأنه لص، سرق المصانع والمعامل، سرق القمح، سرق النفط بالتعاون مع داعش، والآن يسرق الأرقام بهذا العنوان. ولكن نجي اليوم إلى إدلب ترخص لها بكل طيب خاطر. الو الو الو، اهلا بيي. كيفك يا بيي؟ الله يسلمك ويوفقك. الحمد لله. كيف امورك؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله نشكر الله. كيفك انت؟ والله منيح. وينك؟ والله مربط العريش. ما تربت على العريش؟ وين هو ريبير؟ والله على اساس ما بعرف ما يشتغل بالمعبد. يا بيي بدي اخلك شغلي. تفضل. اذا واقف على السيبه انت نزيل. ها؟ اذا انت على السيبه نزيل. لا عادي، على خلصت لي. خلصت؟ اللي 3 ايام، من 3 ايام بشتغل فيها. التربيط بس على الشغل. خلصت يا بيي. نعم. الله ينعم لك. انا فجر فيني لغة. فجر فيني لغة. دولو. ايه. شو فجر فيني لغم. فجر فيني لغم. لا. اي والله يا بيي. وهلا بدهم ياخذوني على مشفى حما مشان تبعت خير ربال يطلع على كراجات حمص، من كراجات حمص على كراجات حما. ان شاء الله مالك متأذى بيي. اي والله يا بيي. في اجري اليسار انقطعت. شو هي؟ اجري اليسار. شو؟ انقطعت. لا يا علي. اي والله يا بيي. لا يا علي، منين؟ اي والله يا بيي. من تحت الركبة شوي انقطعت الكاحل. عندي كاحل. لا يا علي، لا تقول يا علي. اي والله يا بيي. قلته ومش شو احكك عن اللغم طيب؟ والله هو اجى لعندي مو انا بروح لعنده. لك لا يا علي، انا لكون شايف برنامج. انت بديني يا بيي ما شايف برنامج. عرفت شلون؟ انا ما خبرت. والعمل عشان تبعت لي خيي ريبيل لعندي على مشفى حما الوطني. انا اموري كويسه حاليا، كويسه. لا تخاف علي يا علي. لا اله الا الله يا علي. محمد رسول الله يا بيي. لا اله الا الله يا علي. لا اله الا الله. شبك يا بيي. لا يا بيي لا. اخ يا علي. لا يا بيي. لا يا بيي. يلا بسيطة بيي، بسيطة. ماشي بسيطة يا بيي. بسيطة معافى بيي، بسيطة. الله يسلمك يا بيي. يلا الله معك. أخرى يحرز السوريون النصر في مسيرتهم، لأن الشمس تحزن إذا لم تلامس بخديها سماء الشام، وتأبى إلا أن تنثر شعاعها الذهبي على سوريا الأبية، ليسمو السوريون بوطنهم رغم أنف الحاقدين، حاقدون على سوريا فقط لأنها عربية الهوى والنسيم، أصيلة لا تحيد بوصلتها عن القدس.